السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ واش راكم بروحه؟ تدخل عليكم الصحه والسلامه. المهم انا كنت جالسه وقلت نوض ندير واحد الكيكه ديال الحامض ونتقاسمها معكم. دابا غادي نوريكم المقادير اللي كنحتاجو كاس الحليب، كناخذوا كاس الحليب، كاس الزيت، كاس سنيده، 2 كيسان ونص ديال الطحين، 3 الخمارات، فاني، قشور ديال نص حامضه، عصير ديال نص حامضه. دابا كندوزو لطريقه التحضير غادي نخدم انا بالطراب. اللي ما عندوش طراب كهربائي يمكن له يخدم بالطراب اليدوي. ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله. نطربو البيض مع السكر، نديرو حتى الفاني، نطربوهم حتى يطلع الخليط ديال
البرتقال. على درجة الحرارة ديال كيكون مسخن على درجة الحرارة ديال 170. وكنديروها طيب غير من تحت، نديروها طيب من تحت ومن كتنفخ عاد كنشعلو عليها الفوق. كنديروه 30 دقيقة.